هاوليك شوف معايا، اصبر تشوف. نصرف. في الليلة شحال كنت ترسق؟ كنت نصرف اكبر ليلة واحدة جبت معايا مليار. كان مقلقين الجماعة بزاف، وواحد l'anniversaire تاع واحد صديقنا. ومن جاك المليار هذا؟ رجل اعمال بطاطا والكوامن وحبس في غردايه و livrer الواد سوف وندخل Alger، ومن Alger نزيد نطول رجلي كشت بيشا هكذا ما عند دوك صحاب الترك ونهبط la corniche. مليح مليار. هيا نشوفوا هذا المليار على واش راح يروح، وبالك يروح في اليتامى ولا يروح في الزواليه ولا راح يزوج ناس. وانتم علاش هكذا ديروا؟ علاش هكذا عندكم هاد الفكر الموسخ هذا؟ ها واسمو هاد الصحفي هذا ولا هاد المقدم هذا ولا واسمو اللي جابوه ناقص تقصى مع منشد الجلول لا تاي والقهاوي. وعلى بالك باللي c'est grave، والله غير c'est grave. على بالك باللي شغل هذاك الوقت ما كناش محلبين هاد الصوالح. دوكا صح تشوف كي تجي تلصق الخيوط تعرف باللي كاين صوالح شغل شوية danger، هو شوية danger، والله العظيم غير شوية danger. هيا نسمعوا المليار هيا. اكبر ليلة واحدة جبت معايا مليار. كان مقلقين الجماعة بزاف، وواحد l'anniversaire تاع واحد صديقنا. كيفاه واش داروا لك؟ مقلقين الجماعة بزاف، وواحد l'anniversaire تاع واحد صديقنا. جبت مليار parce que قلقوك و l'anniversaire تاع واحد الصديقة مليار. خا يا خا مقود هذا، على بالكم اقسم بالله. ها كل احتراماتي لكم. ها كان مقلقين الجماعة بزاف، وواحد l'anniversaire تاع واحد صديقنا في مزغنه جبت معايا مليار باش الناس هذوك اللي هضروا فيا منا باش نخرجهم. حطيت المليار. يسكت الناس بمليار يا طحان. انت كيلوطا ما عندكش، تقشيره ما عندكش، وتطلع تهضر باش تهضر. السيد دا مليار للكباري حطو فوق الطابله وبرح 630 مليون ولا 640 مليون، فهمتني؟ دوك يزيد يكمل نشوفوا شاو يقول باش تشوف العالم المقنبع كيفاش هو يمشي. العز الغالي راك شايف، راك شايف. وانت يا journaliste مقنبع انت، على بالك بكري ما كنتش نحملك، اعوذ بالله. جاب لي ربي رحت شكيه ما كرهت جدكم، هاد جدكم نقلبها لكم كاع غربه كاع بالممثلين بخساني بجدكم كاع كيما راكم. ها خلاص دوك نخرجوا لكم اللعب هكذا طاي طاي، مشي تقود كي انت كي هو هكذا، امشي تقود c'est bon خلاص. خريتوا على روحكم دايرين نساء ورجال.